يا خالد، خالد، يا خالد، خالد. خالد، خالد. ماشي في حياتي ونشوف القدام، عمري ما ريحت في يوم حسبتها مع راسي، ونهار وليت هذوك الايام لقيت روحي نايم عفايس وناسي، ونهار وليت هذوك الايام لقيت روحي نايم عفايس وناسي. بعيد عليا هذا شحال دنيا بلا بيك حطيتها صعيبة، ما جت في بالك عليا تسال تسمع من فمي كلمة يا بابا. بعيد عليا هذا شحال دنيا بلا بيك حطيتها صعيبة، ما جت في بالك عليا تسال تسمع من فمي كلمة يا بابا. بنتي سامحيني على دوك الايامات، في قلبك يا كنت ميت وانا في الحياة، وحكايتي معاك هذا بين البداية اللي كان في الماضي يبقى ذكريات، وحكايتي معاك هذا بين البداية اللي كان في الماضي يبقى ذكريات. بعيد عليا هذا شحال دنيا بلا بيك حطيتها صعيبة، ما جت في بالك عليا تسال. تسمع من فمي كلمة يا بابا. بعيد عليا هذا شحال، دنيا بلا بيك عديتها صعيبة، ما جات في بالك عليا تسال، تسمع من فمي كلمة يا بابا. ماما؟ صباح الخير. Bonjour. وقت يجي بابا؟ Je ne sais pas، ما قاليش. علاش ما حبيتي؟ Parce que كاين ليندا بابا حبس الخدمة وقلت بالك يلقالو بلاصة في l'usine. Je sais pas. كي تجي نهضر معاه. الا كش ما كاين poste فارغ ولا يحطو. ان شاء الله. قولي لي اليوم تروحي الخدمة؟ Bien sûr نروح. تحطني معاك centre commercial؟ OK، مسحت سناني حتى نبدلها. OK، ني لتحت ماما صح. هيا OK. Allô? Oui, bonjour, maître Yahyaoui. Bonjour, madame. Ça va, vous allez bien? الحمد لله, et vous? الحمد لله. قول لي maître، وقتاش نقدر نجوز؟ Alors, madame, début de semaine, هذا il est un peu chargé, donc mercredi, ça vous va? ما نحب حتى واحد يعرف. Bien sûr, madame. كيما وصيتك. تفاهمنا, madame, c'est confidentiel, bien sûr. Surtout pas حمدي. ما تقلقيش روحك مدام، حمدي ما راح يسمع بوالو. كي تجي نهار الاربعاء نتفاهموا، ما تقلقيش روحك. Ça marche، نهار الاربعاء ان شاء الله. ان شاء الله، au revoir. Au revoir. ودركا واش حنديرو؟ ملي مات بابا الدنيا دارت علينا يما، واش حبيت انا نديرو؟ الدنيا مع الواقف يا ولدي، وحنا فلسنا واش يديروا بينا. حتى صحاب باباك جاو يطلبوا دراهم وقبل العزا ما يفوت. حقهم يما، دراهمهم هذوما. على ما حقهم راح ناكلوهم، على جالهم بعنا كلش. يما خلاص نسي ال sujet هذايا، دوك نعاودو حياتنا من دار جديد. D'accord؟ ان شاء الله. الدار القديمة مش كيما الفيلا، بصح فيها ريحه باباك. ان شاء الله يعوضنا يا ربي ونشوف ولادك. ان شاء الله ان شاء الله. نروحو clandestin يستنى فينا. هذا ن récupérer سلوهم وحدي ياك. رايح ولدي؟ هذاك هو، بالك عندي rendez-vous urgent. ديكش ما عندك اليوم؟ Justement نسنا يعيطوا لي، هكذا نخرجوا نشرو حوايج l'association. معليش، المهم كش ما سحقيتي ولا راك على بالك كيفاه. اسمع حمدي، خليت شاك رياض، على بالك اليوم dernier jour ديالو باش يحط الدراهم على الطوموبيل. خمي على روحك، سي خونا فراها البارح. وقتاش؟ انا طلعت من وراك نرقد، هو كان مازال ما دخلش. ايوا انت كي كنتي راقده دخل على 2:30 تاع الصباح وطلع لينا لل chambre ونوضني بلا عجز وما راش حتى دا الشاك تاعو. هذاك الولد مازالو في طبيعو غير السهرات. واش نقول لك بصحته. هذيك هي. شوفي لنا كنزه واجدة باش نديها معايا في طريقي. مازالك تنسى يا اخي، اليوم ما تقراش الصباح. المهم كيما وصيتك. اي صح. بسلامه. صباح الخير. صباح الخير بنتي. راني نشم ريحه بنينه هنا. دوقي تشوفي، قولي رايك. جبنه. بصحتك. وش بك وفا؟ نخمم في عماد مسكين. كيفاش راهو؟ كيفاش حبيته يكون؟ باع كامل واش عنده، ما قعد له والو. باعو كلش. معليش يا بنتي، ما حنا وتجوز. ان شاء الله. واش بك؟ وقيلا زهرك كيما زهري. ما تقوليش هكذا ماما، اللي فيها خير يجيبها ربي سبحانه. ان شاء الله بنتي، ان شاء الله. ان شاء الله. الو. Oui. Salut عماد. سمعتي انت ما نعيطلكش، ما تعيطيليش كاع ولا كيفاش؟ اي ما حبيتش نعيط لك، على بالي بلي تكون مشغول وقلت كيف ريها يعيط لك. إيه بصح انت اللي تسقسي عليا ماشي انا اللي نسقسي عليك، على بالك المشاكل اللي راني فيهم. عندك الحق، بصح هذه هي الدنيا الله غالب، كل واحد وشغالته، كل واحد وهمومه. سمعي وقتاش نشوفك؟ وقتاش؟ Plus tôt possible. D'accord. صح. وفا جبت لك الكاطو. يعطيك الصحة عماد. لا مزية. إن شاء الله ربي يقدرني ونقدر نرد لك شوية من خيرك. ما عندي حتى واحد في الدنيا من غيرك يا بنتي. كنت تهضري مع عماد؟ واش قال لك؟ حب يشوفني. واش كاين وفاك؟ كش ما كاين؟ كش ما قال لك عماد؟ كاين سؤال حابة تعرفي. شنو؟ عماد فلس، فلس يا عمي، دورو ما يسعى. شوفي وفا، لكن حابة تحبسي، حبسي دوكا قبل غدوة. شوفي ليا وما تخميش بقلبك، خمي بعقلك. ما ديريش كيما درتي يماك. ماشي سهلة هي، نحبو. أنا خايفة نخرج من الفقر اللي راني فيه، نسيب روحي فقر أكثر منه. على بالي بلي ما قدرلهاش. الفقر تانيك ماشي سهل، ربي اللي يدير. سبحان الله. دير ربي في قلبك، ما تقلقيش روحك. Salut. Bonjour. Ça va? الحمد لله. Redouane. راوية. Très joli prénom. Enchantée. قديمة هنا ولا جديدة؟ عندي un moment. Bizarre. علاه؟ Jamais شفتك. حتى انا jamais شفتك. Bon, ben, à très vite, j'espère. ان شاء الله. Merci. الو، oui فايزة. نعم يما. خرجتي بكري اليوم، ما شفتكش. لا لا، في الخدمة. Oh déjà راكي في l'usine؟ ما مازال عندي شغل صغير نفريه ونروح. هيا OK، هيا bonne journée alors. صح يما، صح. خويا رمزي، خلصنا الدواء هذا؟ لا لا، مازال كاين هذا. وين؟ تحت في stock، روح شوف ال dépôt، شوف. OK. صباح الخير. خير فايزة، مرحبا. راك واجد؟ أني واجد. روحوا. يلا، وين تحبي نروحوا؟ شوف انت. كاين resto حباب نروحوا له. خلاص. شنو، تبعيني بطوموبيل. خلاص. D'accord. D'accord. وين كي رايحة؟ الخدمة. ماشي قلتي tata سليمة تروح في بلاصتك اليوم باش نهار تفواياجي انتي ترومبلاسيها، لا لا؟ راح نعاون مدام ليندا، قالت لي حيعاونيني. اقعدي دوك انا نروح. معليش يا بنتي، راح هي الحال نروح. اقعدي تريحي، دوك نروح نلبس تمتم ونروح انا نعاون. صحيتي يا بنتي. مزيان. هناتني يا ربي. Ça va، يطيبوا bien هنايا؟ اه لا لا، الحمد لله، يعطيك الصحة. بصحتك. يسلمك. وعمتي finalement واش راهي؟ Ça va، ça va. على بالك كي طول شوية بابا هي تقلق. Non، مازال هكذاك. مازال. عمتي هايلة، شوية ما كنا نجيو عندكم في les vacances. واحد النهار لعبنا cache-cache وتخبيت انا وخليتوني journée complète مخبي. ما صبناكش. ما صبتونيش؟ صبناكش. درتوها زكارة، oui. كنت مخبي بصح. كنت مخبي، ها؟ بصح خلصناها غالية، ذاك النهار فرغت كامل فينا زعفنا. شح تحبني عمتي انايا. Fiston. بصح كانوا vrai يامات شابين هذوك. بصح ما يتعاودوش. تربينا مع بعضنا شغل خاوة. صح مازال عندك شوية وقت نديرو فيها اتايات. تحبي نديو معانا لاتايات؟ لازمني نرجع la pharmacie دوكا. انا مانيش على لاتاي، بس نقعدو نستغلو. عاودوها. صح. C'est pas la dernière fois. Sûr. Sûr. معليش. روحوا. هاي ما بصحتك. يسلمك يسلمك. رياض، رياض وليدي، نوض نوض، راني en retard. ما خلينا نزيد نرقد شوية. اي نوض توصلني من بعد ولي رقد. يما روحي وحدك، عملك مفاتح. راك تمسخر بيا، لو كان جيت نسوق ما نقولكش ليك. اي نوض مالف انت توصلني. خلاص راني مفاتح، انا نسوق. هيا نوض وليدي، بركة من التمسخير، هيا نوض هيا. يما علاش ما خليتيش نرقد؟ هي ما تخرجش بكري. نوض انت تديني، هيا نوض. اي نوض دوك نروح ندير لك القهوة ب les tartines تاع les bananes كيما تحبهم انت. بصح دوك تنوض، راني نعاود نولي ليك. هاي هاي يا وليدي هاي. عندي شكون؟ Salut. Bonjour. Rabia, c'est ça؟ راكي معنا اليوم apparemment. Oui. Quelle belle surprise. Merci. مساء الخير يما. مساء الخير بنتي، جيتي بكري اليوم. Oui. وفا، واش بك؟ واش كاين؟ حبست تخدم عند مدام ليندا. علاش؟ يما المرأة هذيك ما عندها ني رحمة ني شفقة، طيحت vase تكسر لي في الارض، دارت لي حالة، مسحت بيا الارض، وانا الدل كيما هذا ما نقدرش نحملو حياتي كاع. سمحي لي يا بنتي، رفدتي الهم وانتي صغيرة. يما الهضرة هذه ما تزيديش تعاوديها، لا غالب مكتوب ربي، كل واحد واش كتب له، وحنا هذا هو مكتوبنا. تقلقيش روحك. روحي بدلي حوايجك. دوك نجي. عبلة. ماشي كاش جديد؟ جديد من عندك. أنا الخدمة راهي تمشي كما يحب الخاطر. واش خبارك انتيا؟ حال طول بزاف هاد الخطرة. ايوا شوفي كيف طول، كي تعرفيه خالد كل ما يسافر هكذايا، وزيد السيد عنده وزينات bien sûr. مانيش عارفة ال voyage هدايا وسوسني. شوفي يا اختي العزيزة، الراجل هذا اللي راكي معاه ماشي تاع اليوم، هذه عشرة طويلة، كي تعرفي طبيعهم مليح مليح مليح، وزيدي بناتو دايرهم تاج فوق راسو، وانتي شوفي العز اللي راكي عايشة فيه. الحمد لله. اسمعي يا بلا، ما تنساش بلي هو اللي سلك l'usine تاع باباك، ولو كان ماشي هو احنا ما رانا في هاد البلاصة خدامين اليوم. شوفي تاخدي رايي يا اختي، سهلي عليه، خليه شوية libre، خليه. ما على باليش تاع بصح، لو كان ما جيتش نعرفو وكاين عشرة بيناتنا نقولهم زوج عليا. بعدو خطيك عبلة. ليه؟ بابا وش بك؟ بابا دنيا واش بك؟ بابا بابا شنو قال هنا؟ كي نشم ريحة شخشوخة على بالي بلا واحد. وين راه؟ D'abord bisou تاعي. طيب معاك ماما. وين راه؟ وين راه؟ Dans sa chambre. كاين ريحة. بابا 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 قالت له في la chambre. بابا علاش دير هكا؟ بابا وحشتك. Ça va؟ Ça va. وحشتك. انت يا عيني كاسكيطة، خليني نشوف وجهك. شوفني شوفني ها. شوف. وحشتني. مجينيك. واش مجنني؟ مجينيك نبدلوه. ما تكسرش راسك بابا. Ça va في l'école؟ Ça va très bien. الحمد لله. توحشتك. انت ما تقدرش t'imagines شحال توحشتك. وماما واش راهي؟ الحمد لله مليحة. شخشوخة واجدة. Sûrement صبح لي معاها. Très bien. شباب. شوفي لا خبز خبز يعني واحدة عطاني. ايوا واش عليك تاخذ وحدك؟ الحمد لله بصحتكم. انا نروح ياك. بصح ما كليت والو. هذاك هو يما، عندي بزاف les cours وعلى الصباح كاع. ربي معاك. امين يا ربي. كنزه تروحي معايا؟ Non مازال انا نقرا على 10، نجد روحي بعقلي ونروح. صح. هيا بسلامه. رمزي بالعقل في الطريق وليدي. كالعادة يما. الله يسهل. امين. انا اللي مخوفني رياض، شتو كيفاش يسوق طاير. Normalement انت تعيط عليه. ما نعيط على حتى واحد انا انت دابك داب رياض واش هو يدير؟ يعيش حياته les jeunes، راهو يخرج راهو يدور راهو المشكل. انت جو على بالك باللي كل نهار يبدلوا طوموبيل، دخلوها في حيط في حديده، خليه يدبر راسو والله العظيم يا ودي. بصح كي ما نخافوش عليه حنا، شكون تحب يخاف عليه؟ مش قضية ما نخافش عليه، نعيش له حياته، خليه يعني libre. انا لو كان جات ليا ما ندير له permis ما نشري له طوموبيل. مزية ما جاتش ليك، مزية يا ربي والله. Désolée انا نموت. انا تاني نروح. ايه روحوا كامل، خلوني نشرب قهوتي وحدي هكذا خير. مع العادة. الو. ايه واش درت فيها؟ لا لا قلت لك خليني انا نقول لك واش دير. ايه صح. نضت. نوضتها دوك تجي. مليح نوصل معايا اليوم. مليح. عندي طيارة العشية. Encore خالد. ما نخدمش. نخدم. وديما تخلينا وحدنا ما نغيدوكش. تخدم. ايه. قولي توحشت عبلة هكذا انا منك. كيف؟ هبلتي. انا هبلت. عندي غير هي تمشي لي في دمي شبي. Arrête خالد. ولا كي اللي امنتك. صباح الخير عليكم. صباح النور. صباح الخير بنتي. رقدتوا مليح؟ Ça va. الحمد لله. انت ما رقدتيش مليح. فقت لي. La tablette. Eh oui يعطيك الصحة عجبتني بزاف. بلامتي يا حبيبي. شاما. شوف بنتي كيفاش هي منورة. هذا كامل كيكون بابا كان في الدار ياك. هادي عندك الحق. شوية برك ماما. ما عليه. هاكي بنتي. شربي قهوتك نوصلك معايا. صح. هاكي. هذاك وشنو؟ كنحب صحاباتي كي يشوفوك توصلني. هما والديهم كامل يوصلوهم. حسبت لك انا. ما غالب يا بنتي. هاي ماماك على بالها الخدمة. ربي يعاونك. قلت لك ندير لك شوفير ما حبيتيش. لا بابا ماشي حكاية شوفير. حكاية وشنو هما؟ اللي نشوفو شبهو ليك والطوموبيل اللي تجوز نحسبها تاعك. كاين بزاف يشبهوا لي. Pas tellement mais كي نتوحشك. تفرح يا بنتي تفرح. ان شاء الله. العشية العشاء برا ياك. ما نقدرش هاد الخطرة. الخطرة الجاية ان شاء الله. عندي الطيارة العشية. ما تزعفيش. شربي بعقلك نلبس حوايجي باش نروح. شالي دنيا ما تزعفيش. باباك صحة وخدام. OK صحة بنتي صحة. رامي رامي نوض، راح عليك الحال نوض. انا شنو نقرا؟ روح تغسل باش نعطيك تشرب الحليب. هيا وليدي هيا. روح تغسل. ها؟ إنه وجدي النقابة وجدي. وينك رايح؟ روح شنو نشوف خدمة أنا رايح. الله يسهل يا وليدي. آمين يا ربي. بسم الله. Allô? Oui, salut. Ça va? Ouais, ça va. Bien arrivé. يصيبني قاعدة هنا. تما قاعدة معايا ولا تحشم à ce point؟ ماشي القعدة معاك اللي ولا تحشم، mais تمسخر بيا تجيبني بلاصة كيما هادي. ما عيطلكمش اليوم؟ Si عيط، التليفون تاع الخدمة وسقسا كامل عليكم. Bye. Welcome. See you next time. Okay. ماشي في حياتي ونشوف القدام، عمري ما ريحت في يوم حسبتها مع راسي، ونهار وليت لهدوك الايام لقيت روحي نايم عفايس وناسي، ونهار وليت لهدوك الايام لقيت روحي نايم عفايس وناسي. بعيد عليا هذا شحال، دنيا بلا بيك حطيتها صعيبة، ما جات في بالك عليا تسال، تسمع من فمي كلمة يا بابا. بعيد عليا هذا شحال، دنيا بلا بيك حطيتها صعيبة، ما جات في بالك عليا تسال، تسمع من فمي كلمة يا بابا. بنتي سامحيني على دوك الايامات، في قلبك يا كنت ميت وانا في الحياة، وحكايتي معاك هذا بين البداية اللي كان في الماضي يبقى ذكريات، وحكايتي معاك هذا بين البداية اللي كان في الماضي يبقى ذكريات. بعيد عليا هذا شحال، دنيا بلا بيك حطيتها صعيبة، ما جات في بالك عليا تسال، تسمع من فمي.